السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد لقناة محبي عصافير الزينة والكوكتيل. في الفيديو ده إن شاء الله هنشوفوا عصافير الكوكتيل اللي هي الأنثى دي اللي كانت تبيض في العلافي، وكانت رافضة إن هي تدخل البياضة. بسم الله ما شاء الله. دلوقتي الأنثى دي دورة الإنتاج الثانية ليه. الحمد لله طلعت دورة الإنتاج الأولى، ودلوقتي دي دورة الإنتاج الثانية ليها. بسم الله ما شاء الله. تعودت بالخطوات البسيطة اللي أنا عملتها معاهي إن هي تدخل البياضة. اللي شافوا الفيديو، أنا نزلت فيديوهين للجوز العصافير ديتي. الأول الأنثى باضت في العلافة، وبعدين تاني يوم أو بعدها بيومين باضت البيضة الثانية، وكانت كمان تحضن في العلافي. دلوقتي نقلنا بعد كده البيض داخل البياضة، وخليته كده قصاد فتحة البياضة، واستجابت الأنثى إنها بدأت تدخل البياضة وإنها خايفة على البيض. الخطوات البسيطة اللي عملتها معاها الحمد لله، الأنثى حضنت البيض وطلعت كده دورة الإنتاج الأولى اللي هي كان فيها مشكلة إن هي كانت بتبيض في البياضة في العلافة دي، وكانت رافضة إن هي تدخل البياضة. الحمد لله دلوقتي دورة الإنتاج الثاني اللي هي الحمد لله العصافير الزغاليل دي فقست كده من البيض وطلعت بسم الله ما شاء الله. خليني افرجكم عليهم. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، اللهم زد وبارك. يعني ما شاء الله، شايفين كده ده الزغلول اللي فقس الاول. بسم الله ما شاء الله، شايفين كده حجم الزغلول. طبعا ده اعرفكم بيه الاول، نسيت اعرفكم، ده جوز كوكتيل لاتيني عين حمراء. بسم الله ما شاء الله. ده الانتاج بتاعهم. طبعا لسه ما عندهمش خبرة كافية في التغذية، رغم انه هي دي دورة الانتاج الثاني، فالتغذية بتاعتهم ضعيفة شوية. لكن انا مش هتدخل بالتأكيل اليدوي لحد ما العصافير كده عايزها تاخد خبرة كبيرة، وتبدأ كده ان هي تهتم بالزغاليل بتاعتها. بسم الله ما شاء الله، الحوصلة مليانة، وده كله الحمد لله بفضل ربنا سبحانه وتعالى، والأسباب اللي أنا بتبعها مع العصافير اللي هي الوجبات. شايفين دي وجبة الغلة المنقوعة. طبعا أنا كل يوم بقدم وجبة مختلفة، أفضل وجبات للتغذية للعصافير وهي في السن الصغير بعد الفكس على طول. تبدأ معاهم بالبيض بالبقسماط، وبعدين يوم وجبة الغلة المنقوعة، وبعدين وجبة خضار. دي أفضل حاجة للزغاليل بعد خروجها من البيض مباشرة. طبعا بسم الله ما شاء الله. بدأ كده، شايفين كده الريش الدبابيس الصغير ده بدأ كده ينبته ويطلع كده على الجناحات بتاعت الطائر وعند الديل. بسم الله ما شاء الله. والتاج كمان بدأ يظهر. بسم الله ما شاء الله. طبعا لو انت حابب تركب دبل للعصافير الصغيرة دي، ده السن المناسب عند 10 ايام، من 10 ايام ل 15 يوم تقدر تركب الدبل في ارجل العصافير، على اساس لو انت حابب يعني يكون اسمك كده موجود او رقم تليفونك موجود على الطائر بتاعك. الوقت ديتي مهم جدا انك انت تهتم بالزغاليل بشكل جيد، وتهتم بالاهالي عشان الزغاليل دي ما تاخدش وقت ان شاء الله. وخلال المدة اللي هي قلناها قبل كده في اكتر من فيديو، اللي هي مدة من 25 يوم ل 30 يوم ان شاء الله، تقدر انك انت يكون دورة الانتاج دي اكتملت. طبعا دول بسم الله ما شاء الله، دول في عمر 10 ايام. النمو بتاعهم بسم الله ما شاء الله طبيعي ومكتمل، ما فيش نقص في التغذية. مهم جدا انك انت تدي وجبات باستمرار، ما تخليش الاهالي على العلف بس، لانه ده مش هيؤدي النتيجة ممتازة. المهم انك انت دايما تدي وجبات صحية، وجبات من الطبيعي اللي هي النباتات
الغلة المنقوعة، ودي كويسة لأنها بتسمن الزغلول بشكل جيد. طبعا لو في ذرة نية في الوقت ديتي هيبقى شيء جميل. مفيش، فانت بتتبع كده، بتدي وجبة الغلة المنقوعة اللي هي القمح والذرة العويجي او الذرة البيضاء الرفيعي. دي بتنقعها في المية قلنا لمدة 48 ساعة، وبتغسل الغلة دي كل 6 ساعات او كل 12 ساعة حسب الوقت اللي انت متفرغ فيه، وبتحطهم كده في فريزر عندك او مبرد، بحيث كده ما درجة الحرارة ما تخليش كده تعمل ريحة من الغلة دي او المية الموجودة فيه. الغسيل المستمر طبعا بتقتل اي بكتيريا وبتطهر الغلة دي من اي مشكلة ممكن تصيب العصافير، تلبك معوي او اسهال او اي مشاكل ممكن تحصل. مهم جدا انك انت تهتم بالزغاليل في الفترة دي. ازاي اهتم به؟ بالوجبات وباستمرار. مفيش يوم اعديه من غير ما احط وجبة للعصافير، يوم بيض بالبقسماط، يوم وجبة الغلة المنقوعة، يوم وجبة الخضار. وتهيألي انا شرحت يعني في اكتر من فيديو الوجبات ازاي تحضرها، وفي فيديو على القناة اسمه خلطة العلف اللي انا بقدمها لعصافيري، شارح فيه كل الوجبات اللي ممكن تقدمها لعصافيرك مع خلطة العلف اللي انا بقدمها في مزرعتي. طبعا انت ليك كامل الحرية انك انت تعمل خلطة سواء انت كنت ماشي عليه او انت شايف انه النتائج بتاعتها ممتازة ومؤدية معاك اللي انت محتاجه من العصافير بتاعتك. لكن انا الخلطة اللي انا بقدمها اللي هي البلكم والفلارس بس للعصافير، مش بحط الدنيبة طالما العصافير شغالة الحمد لله، عشان طبعا ما يحصل لهاش تلييس، او انه سواء في الكوكتيل طبعا مش بيليس لكنه بيشحم، ولما يزداد حجم الكوكتيل بيكون في صعوبة في الانتاج. فخلطة العلف اللي انا بقدمها للعصافير بتاعتي اللي هو كيلو فلارس عليه 2 كيلو بلكم، دي الخلطة اللي انا بقدمها. وحضرتك ليك كامل الحرية انك انت تقدم الخلطة اللي شايفها مناسبة لعصافيرك، لكن دي انا اللي انا بقدمها لعصافيري، والحمد لله بسم الله ما شاء الله جايبه نتائج ممتازه من حيث التغذيه، من حيث صحه الاهالي. شايفين ما شاء الله الريش بتاعهم شكل كده، ده الذكر اللي قدامي، دي الانثى. شايفين ما شاء الله النمو بتاعهم، الريش بتاعهم، التاج. شفتوا الزغاليل الحوصله بتاعتي، رغم انه العصافير دي دورة الانتاج الثاني لسه ما اكتسبتش خبرات بتيجي كده للعصافير بعد ما تعدي سنة كاملة من الانتاج. يعني بعد ما تعدي سنة كاملة من الانتاج الكوكتيل بيكتسب خبرات عالية جدا، ويبدأ كده انه هو يكون ممتاز في التأكيل وفي التحضير. ما تلاقيش مشاكل دايما يعني تحيط بالعصافير طالما عدت سنة على إنتاجه. يعني العصفور ده الجوز دي بدأ ينتج عندي مرة واثنين وثلاثة لحد ما عدت سنة كده، خلاص اكتسب الخبرة الكافية. يعني مش في دورة الإنتاج الأولي أو الثاني وأقول خلاص ده كده اكتسب خبرة، لا، أنا لازم أهتم بيه وأرعيه بشكل دائم، ودايما أشوف الزغاليل. طبعا الزغاليل دول كان في زغلول تاني معاهم فقس آخر حاجة، متأخر آخر بيضة، فطبعا الأنثى والصغيرين دول بقوا يدوسوا عليه. طبعا حجمه صغير جدا وهو طالع من البيضة، فما استحملش فمات يعني. ولكن الحمد لله قدر الله وشاء وما شاء الله فعل. الحمد لله كده ربنا يبارك في الموجودين دولي، وبإذن الله إن هم كده يكونوا كده بشرة خير من العصافير دي. وفي طبعا دورة الإنتاج الأولى برضو طلعت الحمد لله وكانت موجودة عندي. فالمهم إنك أنت في الفترة دي تهتم بتأكيل الأهالي بشكل ممتاز وعلى الدوام، ما تحاولش تنقطع عن التأكيل، تقديم الوجبات يوم أو تتأخر فيه، لأنه العصافير بتتعود على الأكل اللي أنت بتقدمه. ما ينفعش انك انت تقول النهارده خليهم على العلف الفلارس والبلكم بس او الدنيبه سواء انت بتحطها او لا، فلازم من تقديم الوجبات. اتمنى لكم التوفيق دايما، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.